السلحفة دي لو لقيتها خدها معاك وانت مروح البيت، لانك ممكن ما تشوفهاش تاني. سلحفاة كبيرة الرأس، واللي اول ما تشوفها هتلاحظ ان دماغها اكبر من اغلب انواع السلاحف، لدرجة انها ما بتقدرش تدخل دماغها جوه صدفتها زي اغلب السلاحف اللي احنا عارفينها، ولكنها بتعوض ده بصدفة قوية جدا صعب اختراقها. وحتى جوانب راسها بتكون متغطية بحاجة شبه الدرع، بيكون متكون من عظم بيحمي وشها واعضاء راسها الداخلية. كمان السلحفة دي عضلات الفك عندها بيكون اقوى من غيرها، وده علشان تقدر تكسر قشور السرطانات البحرية من غير ما تواجه اي صعوبة. بالمناسبة هي عايشة على الحشرات والفواكه والرخويات وسرطانات البحر. والسلحفة دي دايما هتلاقيها عايشة في المياه العذبة، وهتلاقيها في جنوب شرق اسيا وجنوب الصين. سلحفة منعزلة ومش بتحب لا الدوشة ولا الصداع. طول النهار هتلاقيها مريحة بين الصخور، وبالليل بقى تطلع كده واحدة واحدة وتبدأ تصطاد، وبتستخدم منقارها في انها تتسلق على الاشجار علشان يعني لو في حاجة فوق وعايزة تاكلها. وعلى الرغم انها مش مزعلة الانسان في اي حاجة، الا ان بسبب كتر صيدها اصبحت من المهددين بالانقراض، واتحطت قوانين كتيرة بتحرم صيدها، ولكن مفيش فايدة في الانسان.